السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم مزيان؟ كما كتشوفوا بناتي، اليوم جينا للغابه انا وصحاباتي، وبغيت نشارك معكم البنات هذا النهير. والغابه البنات خضراء وزوينه، وجبنا معنا كاسكروط. هانتوما البنات الدنيا كيفاش دايرة. هاد الغابة مدينة قنيطره، غابه معموره راه معروفة. الوليدات هما حدانا كيلعبوا بالكرة. المهم بنات، بغيت نشارك معكم الدنيا كيفاش دايرة، وكما كيقولوا اللي ما خرج يتنزه. هانتوما البنات بغينا نديرو كاسكروط، نعمرو هنا كويس ديال اتاي، ونديرو حريشه، ونديرو قهيوه. المهم كلشي غنديرو. المهم اللي جبناه راه جبناه معنا طايب، واللي ما جبناش حنا غنطيبوه هنايا. المهم هي الحادقه ديال فاطمة كتقاد لينا. كاين البنات الريح ما خلاش لينا هذه العافية تزكى، وفاطمة فكرت بان تسلق البيض هو الاول، قالت حتى تزند العافية عاد باش نخبزوا الحرشه. ونسلقوا بيضات ونحمروا كويس ديالاتي وغنشاركوا معكم. وجاو حدانا واحد الدراري كيطبلوا، دايرين هكا الموسيقى، داكشي زوين. حتى هما راه عندهم قناة، حتى هما عندهم الفيسبوك ديالهم. غنشاركوا معكم ان شاء الله كلشي. راه كاين البنات واحد الريح، عرفتوا البنات اتاي كيفاش كيطلع على الفاخر اولا العواد. انا البنات راه هاد في الدار حنا كنقنطو مرة كنخرجوا. هاد الغابة البنات راها حدايا انا، مازال فاطمة مسكينه كتجيب الطوبيس، انا عا كنقطع الشانطي كنمشي ليها. ومرة كنديروا بحال هاد الخريجه، اما في البحر اما في الغابة. جيت انا وسميره وليداتها، وهذه فاطمة حتى هي راه عندها قناة ام هبه. هذه هي الحاديه ديالنا فيما مشات كطيب لينا. هي دارت الحليب يفيض، والوليدات فرحانين ما مسوقنش كاع الماكلة كيلعبوا. هانتوما الناس لقينا الناس مغدين هنا، ها اللي داير كسكسو، ها اللي داير طاجين، ها اللي كيشوي، كل واحد شنو كيدير. وليداتهم كيلعبوا حداهم. بصراحة راه حتى الوليدات كيقنطوا مرة الواحد يخرجهم. هادو هما وليدات سميرة هما كيلعبوا. هاد النهار البنات اللي مشينا فيه حنا كان فيه الريح. وعرفتوا البنات فاطمة كدير واحد الحرشه غزاله اللي كلها عندها كتعجبو، وانا غنشاركها معكم. قلت لها ضروري نصورها باش حتى البنات اللي هاد البنات المبتدئات اللي ما كيعرفوش يديروا الحرشه يشوفوا هاد الفيديو ويتعلموا يديروا الحرشه. هنا البنات نص كيلو ديال السميده رقيقه، السميده الصفراء ماشي البيضاء، درت فيها معلقه سنيده، ودارت فيه خمارة كاملة، انا تندير عين نص، وغدير فيه شوية ديال الزبدة، اللي ما عنده الزبدة يدير غير الزيت. هانتوما دارت هاد المعلقة ديال الزبدة، هاد الزبدة راه كتهششها. والسر ديال هاد الحرشه هانتوما البنات غتشوفوه، انا ما عمري ما درت هاد المكون وفاطمة دارته، راه هو وقيله اللي خلى الحرشه تجي هشيشه. هنا البنات دارت الملحة، دارت سنيده، دارت الخماره، دارت الزبدة. هذه هي السر باش كتجي الحرشه هشيشه، هي الخميره ديال الدار. انا كندير اي خمارة قياس واحد نص معلقه ديال الخميره ديال الدار. عرفتوا البنات راها جات هشيشه وزوينه. جربوا غير نص كيلو ديال السميده تتزعموا عليها، تبقاو ديروا كتر صافي. وكتخلطوا هاد المكونات كاملة، تتخلطوهم حتى كيدخلوا وسط السميده، وعاد كتزيدوها شوية ديال الزيت. هي غتزيدها زويته وغتبسبسها مزيان. والله العظيم البنات هاد النهار ما سخيناش كاع نجيو، بقينا المغرب ادنت علينا وحنا باقي الوليدات كيلعبوا في الالعاب. راه كلشي ان شاء الله غنوريه لكم. صافي وكتخلط هاد الزيت مع السميده. وهنا البنات هاد النهار اللي جينا فيه كانت لعبه الكره، لعبه الكاكا، هما الدراري جايين وعيطوا لهم سولوهم قالوا لهم واش ربحوا ولا خسروا، قالوا لهم تعادلوا، هانتوما دايزين من الغابة. وكتشد البنات السميده وكتخلطها مزيان حتى كتذوب ديك الزبيده وكتدخل الملحة وسط السميده سنيده، المهم كلشي كيتخلط مزيان. وعاد باش كتخلطها وديرها طيب. وعرفتوا البنات والله العظيم فوق الفاخر وطابت، جات محمرة. وكاينه البنات على فكرة، كاينه البنات اللي كيبغي يدير الحرشه هكا في الصباح، هاد الطريقة ديال هاد التبسبيس ديروها في الليل، ديروها هكا في شي باطه وتخلطوها، ما ديروا لها لا ما لا والو، عاد تبسبسوها وتغطيو عليها، والصباح تفيقوا تلقاوها ساهله، ديروا لها علمه ودغيا غتخبز لكم وكتجي الحرشه زوينة. ها هي غتزيدها شوية ديال الزبدة. راه حتى موالين المحلبات كيديروا هاد الطريقة، كيخلطوا خنشه السميده كاملة في البانيو، تيديروا لها يديروا لها الزيت، يديروا لها السنيده، يديروا لها الملحة، يديروا لها الزبدة، وتيبسبسوها مزيان وتيغطيو. الصباح كيبقاو يهزوا ويخلطوا ويطيبوا. وكتعرفوا البنات الخارجة واخا تجيبوا اللي جبتو ضروري تنساو شي حاجة. المهم هو الفراح دهناتو بشوية الزبدة، واللي ما بغاش يدهنو بالزبده يدهنو غير بالزيت. صافي وغترش عليه واحد شوية ديال السميده. وغتخلطها بالماء وغادي تقرصها. المهم انا شاركت معكم خريجة وشاركت معكم الطريقة ديال الحرشه، غير جربوها البنات على حسابي. وكتحاولوا البنات السميده ماشي كتعجنوها، تخلطوها غير بصبيعاتكم باش الحريشه كتجيكم مرمله، ما كتجيكمش معجنه من الداخل. نتوما كتخلطوا، نتوما كتشوفوا القياس ديال الماء. صافي غادي تقرصها وتخليها طيب. وعين السكوله البنات راه جات فيه وحده كبيرة كلينا وبقى الخير. صافي وكتقادوها من الجناب هكا بشي معلقه اولا بديك الباله اللي كتقلبوا بها. المهم كاينه حنا عندنا غير المعلقة قضينا بها، ضروري تقادوها من الجنيبات. وهذه هي الحرشه ديالنا هي ملي تقلبات. جات طايبه البنات من الجناب ومن الوسط ومن كل شيء، ما كاين لا دور لا والو نيشان. وهذا هو كاسكروطه البنات ديالنا. هادو هما البيضات، جبنا السفوف، زبيده بلديه، بيتزا، الكيكه. وبغينا زعما الوليدات ياكلوا ساعة والو، باغينا يلعبوا. كاين القهوة، كاين اتاي، كل واحد اللي بغى شي حاجة خداها. والمهم هو الواحد يفوج ويضحك ويلعب، هادشي اللي كاين. ماشي المهم، الاهم هي الماكلة، الاهم هي الخرجه. داز نهار البنات زوين. اتاي البنات جا واعر على الفاخر، كويس جا مشحر. القهوة ما شربوهاش كاع، بغاو غير اتاي. وهذه هي الحريشه هانتوما البنات كيفاش جات. ونص كيلو السميده زعما راه عطا حرشه هي هذيك، راه ياكلوا فيها 6 الناس اولا اكثر كاع. ايوا حنا البنات من بعد ما تفرجنا وتفرجوا الوليدات، حنا جمعنا حويجاتنا لان المغرب دابا كتأذن. هانتوما كما كتشوفوا الغابة راها خوات. ولا عجبكم البنات الفيديو ما تنساونيش من واحد ال like، لان ال like راه مهم. لا تفرجتوا فيا ودرتوا like راه اي حاجة حتى كتطلع عندكم نتوما الاولين. وخليوا لي التعاليق ديالكم. وهنا البنات جينا لقينا الالعاب الوليدات والو، قال لك نلعبوا. وتا فاطمة هي طلعت دير حتى هي زعلوله، وخلينا الوليدات درنا لهم الخاطر وخليناهم يلعبوا شوية. وكنقول لكم البنات بالسلامة عليكم.